الا كنتي خدام على niche ديال الحمام او les accessoires، المنظمات ديال الحمام، فاحنا عندنا مجموعة من المنتجات والمنظمات اللي فعلا غتحافظك على القيمة الحقيقية ديال الزبناء ديالك، بحكم التجربة ديالنا لسنوات، وكذلك la qualité والشكل والديكور اللي غادي يعطي هاد les articles في ال brand ديالك او في المشروع ديالك او في المحل ديالك. متوفرة محل Top Article بالجمله، قصريه الشينوا، درب عمر. من بين المنتجات اللي تخصصنا فيهم هي هاد المنتجات اللي كيلصقوا في الحيط بلا حفير. هادو من شركات ايكوكو، وعندنا بزاف ديال الشركات تعاملنا معاهم، تبارك الله ما شاء الله، ال qualité ديالهم مزيانه وكيلصقوا في الحيط بلا حفير. يعني اي واحد كيقلب ال client ديالك على des produits ما كيلصقوا في الحيط بلا حفير، يعني ما يبغيش يخسر الجليج، فنصحوه بهاد la qualité ديال ايكوكو. تبارك الله qualité مزيانه، وعندنا فيها بزاف ديال الموديلات، سواء علاقة ديال شيشة السنان او علاقة الفوطه او علاقة الكراطه او علاقة الدوش، وعندنا ايضا العلاقة ديال papier hygiénique و les accessoires الاخرين اللي كيلصقوا حتى هما بالحفير وبلا حفير. كلشي كاين محل Top Article بالجمله، مرحبا بك. من بين les accessoires اللي ما كيصديوش نهائيا هما هادو، الومنيوم في ال doré وكاين حتى في l'argenté. تبارك الله ال qualité ديالهم مزيانه. كاين les pièces بوحدهم، يعني كل pièce بوحدها، وكاين بغيتي الطاقم كامل كله كاين. متوفرة الان محل Top Article بالجمله. يعني هاد la qualité راه غادي ديها وغادي تشكرنا عليها، لان كتصبر وما كتصديش نهائيا.